السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. النهاردة هنتكلم على موضوع مهم جدا، بس قبل ما نبتدي موضوعنا بقول لكل أم كل سنة وهي طيبة في عيدها، وكل سنة وهي بصحة وسلام، وربنا يخلي يا رب أمهاتكم ويديهم الصحة والعافية. أما اللي ربنا سبحانه وتعالى اختار أمهاتهم، زي مثلا أنا ربنا اختار أمي متوفية، فبدعي ربنا وبقول الله يرحمها ويرحم جميع أمواتنا وأموات المسلمين، وكل واحد ربنا يخليه لأمه ويديم عليه نعمة. البني آدم ما بيحسش بقيمة أمه أكتر إلا غير لما بيفقدها، فكل سنة وكل أم طيبة. النهاردة هنبتدي مع بعض خبرنا حوالين الدجل والسحر والشعوذة. الدجل والسحر والشعوذة يا جماعة، الموضوع ده انتشر جدا، وخاصة بين المتزوجات. يعني الست بعد ما بتتجوز أو الزوجة في أول جوازها بيتهيأ لها إن هي تاني يوم الصبح، يعني بعد ما تتجوز أسبوع ولا حاجة كده وتبقى حامل. ما بقتش حامل يا مصيبة سودا، يبقى في حاجة، في نصيبة، وبتتعجل وبتستعجل وبتروح لدكاترة. والدكاترة بيقولوا لها، في دكتور بيقول لها الحقيقة مثلا ما بتقدرش إن أنت تخلفي دلوقتي لكن في أمل، في دكتور يقول لها يفقد لها الأمل خالص، يقول لا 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 مش هتخلفي طول عمرك. وفي بقى الأهل، سواء أهل الزوج أو أهل الزوجة. أهل الزوجة عايزين يا بنتي نشوف عوضك. أهل الزوج، هي مراتك ما خلفتش ليه لغاية دلوقتي؟ طيب لو جم يحللوا أهل الزوج، ابننا زي الفل ما يحللش، شوفوا بنتكم. تبتدي الزوجة هي اللي تروح تحلل وتشوف نفسها، ولما تروح تحلل وتشوف نفسها، في اللي بيقول لها انت لسه اصبري شوية، وفي اللي بيقول لها لا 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 لا، ويبتدوا يستعجلوها، انت ما خلفتيش، لا ده انت عندك عيب. تروح تكشف، تلاقي مفيش اي حاجة وانش زي الفل. طب العيب من مين بس؟ ده في حد عامل لك عمل عشان ما تخلفيش، ده الست الفلانية، لا دي قريبتك، لا دي جارتك، لا دي كده، ونبتدي نخش في السحر والدجل والشعوذة. وده موضوع قصتنا النهاردة، ان واحدة ربنا ما أراد لهاش ان هي تخلف بعد ما اتجوزت وما صبرتش. وكمان استعجال اهل جوزها ليها ان انت ما بتخلفيش، لا يبقى فيكي حاجه يبقى. فقالوا لها روحي للشيخ. الشيخ ده بيفك الاعمال، الشيخ مبروك بيفك الاعمال وبيفك، يعني بيعمل لكل واحده بيخليها تخلف، اللي ما بتخلفش بتخلف، واللي محتاجه حاجه بيقدر يفكها لها وبيعمل كل حاجه. الزوجه طبعا استعجلت وقالت خلاص اروح له اخد ميعاد. خدت ميعاد وراحت عند الشيخ مبروك، لكن الشيخ مبروك كان له طقوس معينة في الحالات اللي بتجيله. يعني للأسف ما بيخليش حد يدخل مع الست اللي بتدخل تفك العمل عنده أو تشوف فيها إيه. فلما راحت هي واختها عند الشيخ مبروك، قال لها لا، هي اللي تدخل لوحدها، ما حدش يدخل معاها، عشان لما فك العمل ده اللي فيها ما يرجع لهاش تاني، وانتوا عارفين انا هعمل ايه وهخلي ايه، هي تبقى لوحدها. واسمها جلسة. طب الجلسة تقعد فيها قد ايه؟ يعني من ساعة الا ربع لساعة، على حسب ما تخلص الجلسة. فكانت الزوجة بتروح له في الأسبوع مرتين، وبتدخل عنده بتقعد لوحدها معاه ساعة إلا ربع، ساعة، على حسب ما بيخلص. وبتطلع من الجلسة يحسوا إن عينيها مش في راسها، وكأنها مغمى عليها، أو كأنهم بيفوقوها، يعني يحسوا إن هي مش طبيعية، إن هي كانت في حالة إغماء. فلما يسألوا الشيخ مبروك الله هي فيها إيه، يقول لهم الله دي عليها حاجات كتير وأنا بطلعها. هو طلوع الحاجات دي بالساهل؟ ده دي فلانة عاملة لها وفلانة عاملة لها، وكل ده عشان ما تخلفش، لكن لسه لها أسبوعين والبشارة هتبدأ. وخدوا معاكوا الحاجات دي تحطوها تحت مخدة الزوج، وتخلوا الزوج يعدي على كده. المهم لمدة شهر، وكل الموضوع ده موضوع الخلفة، هتيجوا الشهر التاني وهتقولوا لي ألف مبروك بنتنا حامل. وفعلا عدى الشهر اللي هم راحوا له فيه، جم في الشهر التاني وبدت البشارة والبنت بقت حامل. بس كان في مفاجأة جامدة جدا ما كانتش في الحسبان وما كانش حد يتوقعها، ان الزوج للأسف راح يحلل ولقى
إنه عنده عيب ما يخلفش طول حياته. فلما جت مراته تقول له إن هي حامل، شك فيها وقال لها العيل ده مش ابني. قالت له إزاي وحصل إيه وجرى إيه؟ أنا رحت وعملت وخليت. قال لها لا مش ابني، أنا ما بخلفش. طب العيل ده ابن مين؟ فقعدوا يتقصوا كده. دي ما كانتش بتروح عند حد غير الشيخ مبروك. تاني الشيخ مبروك ده مش شيخ ولا حاجة يا جماعة، ده الست اللي هي عايزة تخلف بيعاشرها معاشرة الأزواج. ولما بتروح وبيعدي الأيام بيلاقيها زوجها حامل. الزوج اللي ما يعرفش حاجة واللي ما عندوش فكرة بحاجة بيفكر إن العيل ده ابنه. أما اللي حصلت معاها إن الزوج ده ما بيخلفش، والحادثة دي فعلا مشهورة وأنا بقولها لكم، وبقولها لكم في آخر الفيديو نصيحة: ما تروحوش وتتبعوا الدجل والشعوذة أو الشيوخ التكاوي أو الناس اللي بتحاول تقول احنا بنفك الأعمال وبنفك السحر. مفيش حاجة اسمها عمل وسحر، كل حاجة بإرادة الله. خلي قناعتك في الله كبيرة، وإن ربنا سبحانه وتعالى لو رايد ليكي الحمل والخلفة هتخلفي غصب عن الدنيا كلها. ولو مش رايد خلاص، وما تستعجليش. العجلة من الشيطان، الإنسان لما يستعجل الشيطان بيكون معاه. فما تستعجليش في حاجة. فرجي جبتي عيل وندمتي طول حياتك عليه ان انت جبتي طفل وطلع في مرض او في عيب خلقي، ربنا شايل لك الأحسن. ما تستعجليش في حاجة. الفيديو ده نصيحة لكل زوجة: ما تستعجليش في حمل وخلفة عشان ما يحصل لكيش زي اللي حصل لصاحبة المشكلة دي، اللي هي مش عارفة تجيب نسب ابنها اللي في بطنها لمين أو تنزل الطفل. وطبعا جوزها كده وكده خلاص العلاقة ما بينهم انتهت بعد ما كانوا أسعد زوجين. بس الاستعجال في كل حاجة سواء من أهله أو من أهلها، العجلة في كل حاجة بتتقلب لضدها. عايزة أعرف آرائكم في التعليقات. إيه رأيكم في القصة اللي احنا قلناها؟ انتوا مع صاحبة المشكلة دي في اللي هي عملته ولا ضدها؟ ولا كل حاجة بيد الله وربنا سبحانه وتعالى هو اللي عليه صلاح الحال؟ بشكركم على حسن المتابعة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش يا جماعة تدعموني باشتراك وتفعيل زر الجرس. أسيبكم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.